اصطادني بركان نار الحب في داخلي حسيت. مشكور يا قلبي معايا، مشكور يا قلبي، مشكور يا قلبي. جو باش نحكي قبل الجو، يعطيك الصحة. ما نجموش نستغنوا عن الفن التبدل. عايشة، ميرسي عليك كده. الحفلة. الله، ما شاء الله. انا 76، عمري ما مشيت الحفله. يا ريتك تتحرك كده لو كيف. انا مش نريح وربي يستر لك. عديت سهرية مش normal. يا معزك، يا معانا غزة، يا ريحة أمي فيك هاي خيتي، معانا الذكر معايا وكوني وغنيني هاي يا صندني ده. انا دينايا يومي معانا، انا دينايا يومي معانا، انا دينايا يومي معانا، انا دينايا يومي معانا. ضربتها ضربة لو كان يصير يمسح البيت ينزل كبار ويديرها سبة دلها الغدير مشيت مسير غدي الكبير هيفرغ قلبي. ايدينا فوق الناس كل يوم. باب الكبة وين الغربة الريم الفالي مصبوبة صبة هي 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 لو كان يصيح خفيفة ويطيح ما تحركني ما تهز صربة حفلة بالغلة مولات القلة جت الريم حرام وخلة سمحت تطلق علتها عله معايا كل تحكينا على العروض مبدئيا شنو اللي نضاف لها على عام اليوم، خاطر لينا فما مهرجانات باش ترجع لهم، بس هي نفس اللي غنيت فيهم عام اليوم، est-ce que في نفس الطريقة نفس البرنامج نتاع العروض ولا فما اضافات جديدة؟ هو اليوم الانطلاقة بدينا من بارتو. حبيت نشكر كل الجاليات اللي ساهموا، كل زاد حبيت نقدم تحية النقيب ماهر امامي زاد اللي كان مساهم كبير صديقي. انا شكرتك ماهر باهي. الحاسيلو اليوم الانطلاقة نتاعنا ان شاء الله باش نكون موجود في صحيح في برشا عروض في تونس ان شاء الله. ما نجمش نبدل الحاجة، surtout انك اليوم مطالبه انك تغني، الجمهور يحب اغانيك. احنا كي نغنوا باش نغنوا الانتاج نتاعنا، اكيد ثم حاجات جديدة، اكيد باش نقدموا لهم حاجة جديدة، فما افكار جديدة باش نقدمها OK. اما ديما نخلي روحي نكون اني نخدم اللي باش نربي الجمهور اللي باش يجيك اليوم باش يسمع اغنيتك. اليوم شفنا نحن ولا مهرجان اودنا هو مختص في الفنون الشعبية، est-ce que انت مع القرار هذا انه كانه فما تفرقه في المهرجانات ولا اللي باش يغني فن بدوي شعبي يتجه لاودنا؟ نقولوا نحو الزميل التونسي ونحو اللبلابي نتاعنا التونسي ونتصرفوا. اسمع، الحاجة الاصلي نتاعنا ما يتمسش، ممنوع، وما نحبش نحكي فيه الموضوع هذا خاطر بصراحة راهي ما تجيش خلاص، ما تجيش انك اليوم باش تقسم فن شعبي فن هو تونسي في الاخر، هو حاجة تونسية وهذاك الاصل نتاعنا. انا زايد باش نفرق اليوم نحي وجيب هذا ونحي هذا وجيب في المسجد، donc نفوتوا الموضوع احسن فيه. شاركت في العريضة اللي عملها سي نقيب موسيقيين سي طبعا الهمامي، طبعا سي ماهر الهمامي، شاركت فيها طبعا. اليوم شفنا شوية تقاسم الفنانين، انا حكيت مع سيمية، شفنا تقاسم الفنانين في طريقه انهم يمضيوا على العريضة، شنو هي رايك انت كفنان؟ يكونوا مازالت مش وصلتهم المعلومة اكثر، نجم يكونوا مازال، خاطر بالعكس شكون ما يحبش اليوم الفنان باش يكون اموره قانونية؟ نتصور انهم مازالت ما وصلتش وتو توصل. Sinon. دام ماهر موجود تو توصل بحول الله. ميرسي. وما شفناكش في كارتاج عام السنة. مانيش موجود في المهرجان صحيح. ما نجم نكون موجود في عروض اخرى ولا في دوره اخرى. انا كنا ما قدمتش في الدورة هذه. لا لا، مش مش مقدمش. هما ما عيطوش ولا؟ إيه، لا، أنا صار الفن الشعبي تحسوا؟ لا لا لا، شوف، أنا خذيت معناها قدمت وشاركت فيه وقدمنا العرض نتاعنا اليوم. سنين ما شافوش رؤوف، ينجم يكون موجود، ينجم يكون العام الجاي، ينجم يكون العام اللي بعده، انا عادي معناها، فهمتني. عندك عروض في برا، في دول اخرى؟ ان شاء الله باش نكون لا، في الصيف موجود في تونس، تو نكملوا، من بعد ان شاء الله فما tournée برا ان شاء الله. تنجم تعطينا scoop على ال tournée؟ والله الجالية كالعادة، عندنا المانيا، فرنسا، ليون موجود. خاصة في الجالية تاع المانيا. ان شاء الله بحول الله. يحبوك للاخر، وشنو تقول لهم الجالية حتى في ايطاليا زاد؟ اي، زاد عندي في روما ان شاء الله، نحب نوجه لهم تحية الكل. راهو ريت l'Europe توا ما عادش فما فرق، تحس روحك وكانك في تونس، معناها تونس الله وصلي عندي موجودين. كل موجودين في كل بلاد. موجود مع الجالية في كندا؟ اي، مشيت، وان شاء الله عندي حفلة اخرى ان شاء الله باش نكون موجود. شنو تقول لجمهورك في كندا في ختام؟ الجمهور التونسي ولا والبرا في المعرض؟ كلهم ان شاء الله نقول لهم ساعة ان شاء الله ربي يحفظكم، واللي متغرب ان شاء الله ربي يوفقه، وربي ان شاء الله يجيبكم البلاد وتروحوا فرحانين، وربي ينجحكم في خدمتكم. وملتقاكم، بالنسبة لملتقانا ان شاء الله باش يكون ديما، باش يكون موجود معكم وقت بكره اخرى، باش يكون موجود معكم ان شاء الله. ميرسي.